جديده قلت لكم غادي نجيبكم معايا مش غنجيبكم معايا غنفلوقيو كاملين مشات الهضره. المهم غنمشي نكون حدايا شي واحد ما كنعرفش نهضر بحال اللي كنهضر عادي. دونك بحال سكو جو فوز افي برومي سي كو هاد لو ويكاند هذا سافا يتر ويكاند فلوق و صافي. دونك غادي نفلوقي وغنقول لكم تو سامبلومون داكشي اللي غندير هاد لو ويكاند غادي تمشيو معايا فيه aussi simple que ça. دونك دابا جيت عند هناء صاحبتي اللي اصلا هي خدامه في بينيفيت، دونك عندها كندير حجباني في بينيفيت وفي دارها. دونك عندها ان بتي اتيلي كتصوب لي ستيل ان فيت نوريكم بحال ما كتعرفوش. دونك لي ستيل بحال المهم دابا هي ابري غتفسرنا شنو غادي دير مي فوالا باش نبقى دايره الماسكارا وانا ما دايرهاش صافي. هذا مكان دونك ملي غتجي ملي غتبدا لي غنقول لها تفسرنا سي كوا جيتنا وكيكا هاتي. كنديروهمش هذوك لي بتي بو دميال. عرفتي شنو كنديرو صرغينه. شنو صرغينه هو ديك بحال العود اللي تيكون باللوان ملي كنبخرو تري تري بون. سي جولي نو سي تري جولي تري اوريجينال. برون اون ديجا تسولي ان شاء ça الله va تسولي ماشي مزيان. لا فوالا خلي داكشي مخبي. tu veux du café noir؟ المهم اللي مسبعيني تيكون كله في حالي. بون غنوريكم. المهم لقيت عندها هنا يلا خدات هذه فينتي نتاع غيانا. المهم انا غنوريكم هادشي دابا نجربوه. هذه نتاع غيانا جديده وانا جي با انكور تيستي لي برودوي مي بون نشوف دابا واش غيعجبوني ولا لا. هوب هنا كي جاك الهايلايتر نتاع غيانا؟ Magnifique. Franchement, toute la gamme. سي فري Toute la gamme, elle est magnifique. كوميم. عرفتي راسها كيعطيها. Bah oui. À combien tu l'as pris? Dans les 33, je pense. Bon, ça va. La base aussi, elle est géniale. Bon, هذا نتاع غيانا هذا زوين. فين لا باز؟ هي هذه صغيره. بون انا شي با ترو باز دو تان الصراحه. بون غنحل لك كلشي هنايا هنا. ديزولي. alors كوكين هذه لا باز بور لو تان كي باغي زوينه سوفت مات. وشنو اخر وهذا سي سي ان فون دو تان ماتا ولا عندك فون دو تان؟ C'est un fond de teint liquide, oui, stick. Moi, je préfère le liquide. انا جو بريفير لي ليكيد. C'est quoi ta teinte? C'est bien fait, tu le mets. Comme un contouring, mais c'est un fond de teint. alors alors البنات وهاد لاباليت هادي اللي التوب حتى هي لو هايلايت نتاع بنتي صافي بدات كتهيا هايلايت نتاع هدى بيوتي. شتي هو هذا اللي جربت انايا شي كامل دابا ياك فيه كيما دوني اونفي. انا شنو غديري لي؟ Alors, هاد النهار غادي نديرو لو ريوسمون دو سيل. هاد النهار وغدا اش غنديرو؟ Tu préfères que je parle en arabe ou en français? كوم تي هضري على راحتك. On va faire un rehaussement de cils. لي سيل Donc اول مره كديريهم ياك وازال بير غتت وما عرفتش نرجع لاباري فوتو. المهم غنديرو الريوسمون. Ça veut dire شنو هو الريوسمون؟ le rehaussement on recourbe. C'est un recourbement de cils. Donc كتكون عندك les cils recourbés naturellement comme un effet mascara. Des fois ça tient un mois et demi à 2 mois. C'est vrai دابا نبقى لي اموال ولا دو موا Voilà. زوينه. On va faire une coloration, voilà. Là, avec les et la coloration, ça donne vraiment un effet. Avec la colo qu'on va faire, ça donne vraiment un effet mascara. Comme si t'as mis du mascara. Ok, ça marche. Ça marche? Super. Voilà. Vas-y. Maintenant, on va coller le silicone, comme ceci, pour recourber les cils. C'est pas possible كنحاول ما كنقدش. Essaye. ما قديش يمكن بسيشيكمون ما قديش. Non, non, tu peux ouvrir. Hein. وريني هذه لا. Voilà. Donc voilà, on a collé les cils. غنبقى كشحال. ودابا غادي نابليكي un produit pour recourber les cils. غنخليوه 20 minutes. وانا هكا ندير هكا. Pour le premier, pour recourber. Et le deuxième, ce sera pour fixer encore 20 minutes. Et puis une petite coloration 5 minutes. Et puis voilà. En gros, ça fait 45. ميرسي À tout à l'heure les filles. الوغ البنات شحال ملي كنفيلمي ما كنتش كنفيلمي. هو هذا يلاه سالي ساعات دابا عاد جو بوفي با فو فيلمي ديك الساعات ملي كنت مع ملي كانت كتصوب لنا صافي فشي اللي كانوا عيني مشلولين ومالك كتظلمني تو سيتي با بوسيبل. اي في فوالا المهم هذا هو لي في كتجي بحال اللي داير ماسكارا وانت ما دايرش ماسكارا. مو ان توكا مو جادور
سورتو انني راكم عارفين هذه ما تيكونش كاع اللي فيا ماكيه كندير ماسكارا. في دابا هذيك الماسكارا ما بقاش نديرو غيبقى دايره شفراني بحال هكا وصافي. المهم عجبني جيم بوكو. وهذا ما كان دونك جيسبر ما جيسبر والو نعاودو نتلاقاو. بعدا فكرتيوني غنخلي لكم لو لين تاع انستغرام ديال هنا. دونك elle prend les clientes في انستغرام. سناب شات هنا ندير سناب شات ولا ندير غير انستغرام؟ الوغ جو فري في لا باغ دانفو. بون غنكتب لكم دابا هنايا السميه ديالها في انستغرام. في لا باغ دانفو غادي نخلي لكم انستغرام ديالها وسناب شات ديالها باش تتبعوها وداك الشيء كامل. اي فوالا نتلاقاو عاوتاني. خاصني نمشي شحال ساعه نقولكم شحال ساعه. هادي 2:30 وخرجت من الدار مع 10 الصباح وجيتي صونس انني نكون في الدار مع 12 لان جيسيكا جايه تجمع الدار وانا ما كايناش وجيسيكا كتجمع الدار. دونك دابا صافي بيزار تقول جيسيكا كتجمع الدار. دونك دابا غادي نمشي غادي نمشي غندوز مول ايناس وغادي نمشي للدار هي هذيك حيت غادي نلبس حوايجي وغنعاود نمشيو بلاصه واحده اخرى. بون ملي كانت كتصوب لي شفراني وانا ناعسه دوريا يا با سوسي انا ناعسه وانا نتفكر نو سا فا جو با مانو اوسي دوريا. شنو نقول لكم هذاك وانا قلت لها ميرد راني ما درتش تيكيت الباركينغ. قالت لي لا راه بالديسك. قلت لها والله ما يجينيش بي في مي جي لو بي في عطاني نخلص 25 اورو. نتا نسيت ما قلت ما باليش هذاك بوغ بيو اسكي باغي سيتي بلو ديسك وانا نسيت وصافي. دونك 25 اورو ما الحمد لله. سي تو كومبار 102 مع 172 تاع برشلونه كتدخل ماشي مشكل. نخلص 25 اورو ما نخلصش اكثر وصافي. هذا ما ويلي وصافي هذا مكان. دونك غادي نمشي دابا بحالاتي لداري بعيده انا على. دونك هنا كاينه في جات. دونك الناس اللي في بروكسل غادي يعرفوا كاينه في جات. دونك يلا دابا غنقبض الطريق نمشي للدار. واو عرفتو تالي انا خارجه من الدار عرفتي ودخلت طيران عرفتي ما عمري ما شدوني اوطون دومبوتياج. درت ساعه ونص من عند هنا لعندي للدار. الوغ على باز في الصباح درت ساعه الا ربع دابا درت ساعه ونص. يلا دخلت وصلت ايناس جبت ايناس من ليكول. دخلت للدار دخلت ملك اوفر بنتي سلامة. دخلت ملك حطيتها طلعت قديت راسي. هانتوما شفاري فريمون جي با يو بوزون انني ندير ماسكارا. هانتوما شوفوا سي با واش غيبان فوالا. دونك جي با يو بوزون انني ندير ماسكارا. درت يلاه الماسكارا لتحت صافي. لبست شوميزتي بون عندها طوموبيلتي تسخن واخا راها حاميه هاد النهار. دونك لبست هادي لا شوميز ديالي زرقاء فيها هادشي. بون نقول لي ميدي عاد غير كتسنى كديري فيديو. الوغ شوميزتي افيك ها هو دا ان جين بلون و لي زيسبا ديالي هادو شنو ندخل هما هادو لي زيسبا وفوالا. دونك هادشي اللي مشيت لابسه كاجول عادي. اي دونك هادي 5 اي شنو نقول لكم سي تري لوان. لوريال سي تري لوان ان فيت تو سامبلومون في بيرغام سانت اغات الناس اللي عارفين. دونك من بعد شوبين ديال بازيليكس قريبه للجيت. دونك دزت تراجيت بزاف غنكون ستريسيت كون في هاد اللحظه. المهم صافي هادشي اللي كاين. غنمشيو نتلاقاو في لوغيال عاوتاني نشوفوا شنو هو الدياغنوستيك نتاع هاد الشعر. انا بعدا عجبني شعري هكا مي نوبيش غادي نخدم. وصلنا لوغيال من بعد 45 مينوت ديال الطريق. بون ستاسيونيت مستاسيوني واحد ستاسيونمون ديال الغدايد نتاع لوي. غادي نشوف غير بلاكا حيت ما فياش. بون غير قالي سي انتردي فوالا سي بون ما فياش ناخذ شي 25 اورو وحده اخرى ولا ما عرفت شنو. اي بي فوالا دونك وصلت بحال قلت لكم. دونك هذا نتاع لوريال لو بو سي كيديروا شي حاجه حديت الطوموبيل ماشي هذيك. لو بو سي كيديروا ان دياغنوستيك للشعر ديالك. انا بعدا نسيت فوالا البارح بعدا مشيت عند الكوافور وصوبت. دونك درت لي غاسين ديالي لا كولور ديال لي غاسين وجا ان فيت هاد لا ميش هادي القداميه سي فو روماركي راه الي بلو كلير كو لا ميش اللورانيه. المهم فتحو ودار لي ان بتي شي حاجه وصافي. دونك انا وصلت قلت لكم. دونك لو بوت نتاع هاد لا سواري هادي سي غادي يديروا ان دياغنوستيك ديال الشعر اي بور بروموفوار لا نوفيل غام نتاع لي باور شوت لوريال بروفيسيونيل. وصافي اون فيغا ديك الساعه.
ما عرفتش واش لي بارتي غادي يبقاو ولا لا وصافي. انا غاديه دابا هوب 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 وهذا مكان نتلاقاو لدار. Très très léger au toucher, au niveau du cheveu, mais un soin très profond, technique. Donc utilisez que en salon de coiffure, je ne l'ai pas vendu à la cliente. Ok, ça va. C'est technique. Puis après je vais vous le faire sentir, il sent très très bon. D'accord. Et tu en mets juste sur les pointes, pas de racines? Longueur et pointe, toujours le soin, jamais en racine. Ok. Moi j'aime bien mettre en racine parce que des fois j'ai des petits frisottis et tout, comme ça je... À la fin alors, à la fin je prends le restant comme ça et je vais venir le frotter sur le tout. Oui. Alors il y a celle-là. Ça c'est bien, ça c'est déstructuré. Ça c'est dans le même style. Tu aimes bien quand il y a du volume ou pas? Pas vraiment, j'aime bien les ondulations en fait. Ok, parce que plus on va déstructurer, plus il va y avoir du volume. Donc pas trop déstructuré. non. Ok. Mais tu veux pas la ligne nette. Non, on ça, va je- déstructurer juste le bas. Exactement. Pas qu'il y ait trop de volume. Celle-là j'aime bien, mais je pense pas que ma frange est assez longue pour avoir cet effet-là. Non. Elle est basse la frange. Ah oui. Non. Alors si on le fait, tu vas te retrouver avec juste ces mèches-là longues et ça va pas être bon. Ça va Ouais. donner un effet. Donc on opte pour. Tandis que là, tu vas plus te retrouver. Ok. C'est-à-dire que ça, c'est vraiment l'idéal pour toi. Parce que par rapport à ton ondulation naturelle, tu n'auras même pas besoin de brushing. En fait. Si tu as trouvé le bon doigté avec le bon produit pour les placer, tu n'as même Déjà pas je me besoin de demande c'est quel produit que je devrais utiliser. Je vais te montrer ça après. Ça va. Ça me C'est un cheveu qui retombe facilement ou il ondule bien mais il est crépus. Entre les deux. Après je vais te montrer ça. Après je l'aurai coiffé, je saurai. Ok, ça va. J'adore mes cheveux. Je sais peut-être منكم غيتصدموا ولكني بيناتنا خليونا ملي غادي يقول لك بقى فيهم شعري طويل وديك راه ما كيبقاش فيا، ما كتبقى فيا حتى شي حاجه مشات يمكن لها تجي، الشعر قصير يمكن له يطول كي تكون ماكوب عرفتي خفف لي شعري ما بقاش عندي قوي اي فوالا صافي اون بتيت كوب موا جادور. انا جو سوي طومبي اموروز براسي ديجا نيت كان عاجبني راسي دابا زاد عجبني راسي دابا صافي غنطلع في طوموبيلتي ونمشي نخلط على عائلتي نمشي عند بنيتاتي وراجلي سمحت فيهم هاد النهار اي فوالا. دونك هذا اليوم نهار الجمعه
نتلاقاو غدا نهار السبت ان شاء الله. هذا الويكاند بون انا اون جينيرال كنخلي نهار لراسي، كندير الحوايج اللي ما يمكنليش نديرهم ملي غادي نكون كلاس طالعين. الحوايج اللي ما يمكنليش نديرهم ملي غادي نكون خدامه كنديرهم هكا اون جينيرال لو فوندردي و سامدي ديمونش سي بور لا فامي. فوالا غنخرجوا غنمشيو ريستو ولا شي حاجه. المهم كنحاولوا نعجبني راسي. خاصني دابا نشري ديك لي برودوي اللي وريتكم ما عنديش. كيصيفطوا لي برودوي هذوك ما صيفطوهمليش. دونك قلت لكم كنخلي لو ويكاند سي بور لا فامي بي فوالا. دونك نتلاقاو غدا ان شاء الله نهار السبت. مازال ما عارفه شنو غنديرو مي غادي هاد الليله اون فا ديسيدي. باي باي. صباح الخير البنات. اليوم نهار السبت فريمون فقت بكري بحال دايما. انا حاولت نوريكم في الصباح لانه غادي تلقاو اون بارتي نتاع لا ديرنيير فيديو نتاع مورنينغ روتين. دونك علاش فقت بكري وشنو درت ملي فقت وداكشي ما كيتبدلش بزاف مرات انني ما كنخرجش من الدار. ما وريتكمش مكياج لانه بريسك ما دايراش. بون جو فو مونطر بريسك ما دايراش ودايره العكار ولكن ما دايراش فون دو تان تاع غير اونتي سيرم بودره غير اونتي سيرم وخطيط نتاع ايلاينر وحجباني والعكار. هذا سي لو بحال هذاك اللي وريتكم ديك النهار نتاع لا فيديو نتاع باغي فوتو واجد قلت لكم تاع لا فيديو نتاع ملي كنت خارجه السبت اللي داز. دونك جيت ريدي ويز اس كنت درت لو روج ا ليفر سون ترانسفير نتاع سيفورا نيميرو 1 كان احمر. وهاد النوبه هذا دايره هاد لا كولور هادي سي با واش باينه لكم مزيان ولا ما بايناش. المهم سي ان كولور فونسي فونسي فونسي. دونك دابا بقيت ملي كنشوف لا ليست ديال لي كورس اللي خاصاني حيت بحال اللي شفتيو بدا واحد الحاجه. اليوم درت ملاك 6 موا دونك 7 شهور باش ولدت. وملي كنت حبله كنت كنقول لهم راني ملي غادي نضعف غادي ندير ان نوفو لوك. المهم غادي نبدل غنقطع شعري. المهم غادي تشوفوا غادي نتبدل الحمد لله. راني غادي كنضعف دونك راني بريسك طيحت 5 كيلو. اي دايوغ بانت فيا بزاف كو سوا في حوايجي ولا في وجهي ولا في شكلي وقطع شعري. دونك كون جو فولي اي دونك سميتو دونك المهم دابا غادي نبدا لاندي ان شاء الله. غادي نبدا ان نوفو ريكيليبراج اليمونتير افيك دو سبور. دونك غادي نبدا مع هشام فيتنس. دونك هذا سي ان كوتش في الرباط كيدير سميتو كيدير دو سويفي كيدير معاك لو سويفي 24 sur 24 كيعطيك ان ريجيم كيعطيك ان ريجيم سبورتيف افير. وهذا سي سناب شات فاميلي. دونك بزاف تاع البنات يسبعوا معاه هما اللي قالوا لي عليه. دونك انا كونتاكتيتو وصافي. دونك غادي نبدا معاه لاندي ودوكو عطاني لو ريجيم. بون غنخلي لكم لو لين ديالو اون بار دانفو. غنكتب لكم السميه هنايا او كاو حيت جو سي انني كنهضر بالزربه واش واحد اللي ما كيفهموش هضرتي كاع. دونك قلت لكم غنمشي دابا. دونك خاصني ريجيم. دونك عطاني لا ليست ديال لي كورس. دونك خاصني نمشي نشريهم اليوم سامدي قبل ما نخرج توتالور انا ولا فامي ديالي لا بتيت فامي بيان سور. دونك خاصني نمشي نشري لي كورس اللي خاصني وصافي. المهم باش غادي نبدا ان شاء الله لاندي. ميم فكرت انا قلت لكم كنت غدا غادي نبقى في الدار نبدا غدا زعما ما خسرت حتى شي حاجه. وسينو شنو لبست هذا النهار سي تري تري سامبل. دونك هاد لا فيست هادي من عند روموي سي اون فيست اون جين اللي وي اللي عنده مع التقطيعات وداكشي صافي سبور. هذا سي ان تيشيرت بلون خديته من زارا. هذا كيدير 16 اورو عاقله على ثمنه. وخلاص جيني اللي كتعرفوه اللي دار بزاف تاع لا بوليميك هاد الجين هذا ناض عليه الهضره بزاف. ولي زيسبا ديالي نتاع اديداس ما عرفتش واش كيبانوا ولا ما كيبانوش. فوالا لي زيسبا ديالي ديال اديداس هادو لي غيري كنت شريتهم ديك العام بريسك قربيتهم له عام. وشريتهم من زالوندو لانج كانوا دايرين اون فونت وخديتهم جو بونس بشي 50 لا ماشي 50 ب 60 هكاك 60 ولا 70 اورو. المهم هاد الجاكيطه خاصني نحلها الجنب صافي. دونك دابا غنمشي ندير ليت كونتر لوميير. دونك دابا غادي نمشي ندير لي كورس ديالي وصافي نتلاقى من بعد داكشي. نجي اسي ناخذ هذا. المهم وليت كناكل كناكلها تنقولها بزاف. زولت مني دونك وليت كنقول المهم خديت داكشي. المهم عرفتي دابا معايا في الكادو يتفانا خديت داكشي اللي خاصني. شميشه زوينه هذا النهار
صافي المهم شريت لي سالاد ما خديتش صراحه كلشي لانني تلفت ويا دي تروك ما عم جاني في لو منيو جاني بحال لي بزاف على شنو كناكل دابا مي هو قال لي خاصني ناكل كلشي لان على يسار السحور مي بون اون فيغا بيان قال لي خاصني دي جو فري خديت دي جو فري واجدين لان ما عنديش الوقت باش غادي بالصباح عاد نعصر المهم هذا مكان من غير اغيار ديال التصبين وهادو هما لي جو اللي خديت سون دي جو كي سون 100% ناتوريل تاع لا مارك ديال دايوغ فيه راني انا خديت دي سالاد اللي فيهم مخلطين فيهم ديجا كاروت راكم عارفين لي كوك ديال العجز تي سورتو خديت دو تي فير اتون جديد الناس اللي كيعجبهم ستاربكس هادو سي دي لانغو فيروندا سي دي لانغو كيخدموا في لا ماشين تاع نيسبريسو دونك هادو زوينين اتيستي بون غندخل دابا للدار وغنتيستي الصراحه وصافي ندير هادشي في طوموبيلتي ونطلع. هذا اللي جبت لي غندير دابا حاجه وحده خلعاني هي السبور الماكله بوف صافا تنس انني ما ناكلش بزاف واخا يجيني الجوع ما ناكلش وما نقرش حتى ولكن السبور صافا يتخو شو تري شو. المهم نتلاقاو من بعد. الوغ الناس غنجربوا القهوه اللي شرينا قبيله تاع ستاربكس. المهم انا درتها نشوفوا واش بحال ستاربكس ولا ماشي بحال ستاربكس. نعم عاديه دوق المهم شوفوا لاطاس ديالي شي الاصاله. المهم الناس غيكونوا فاس هما غيكونوا كيعرفوا لا كنعيطوا له لا البنات عشاتنا نتاع هاد النهار. هذه سي دجاجه عاديه دونك كتقبض كتجي في كاسرونه كبيره بحال هكا كطيبها دونك كديرها مع دريسات نتاع الثومه كبار وزويته بلديه ومليحه. ملي كطيب وكتنفخ ديك الساعات كتجي وكديرها في الفران في طبسيل هكا كبير وكدير لها في قلب منها بون ملي كديرها اون فيت في الكوكوط كدير لها الملحه والزبده في قلب منها صافي. دونك هنايا كتجي كتخليها تحمر في الفران. ملي كتبان لك تحمرات شويه من جنيبات كتجي كتقسمها هكا على جوج وكدير فيها في جنيبات الليمون مصير شويه نتاع لي زير وديك شويه نتاع التويمه. تجي بطاطا كتخبط كتقسمها هكا على 4 وصافي بالصحه والراحه. المهم سي ان بلا ايبر فاسيل سا ميريت ميم با ان الواحد يفيلمي ولا بغيتي نفيلمي لكم شي نهار نفيلمي لكم اي فوالا. وهادي غنأكومبانيو هكا ان بتي باني دو بان. وهذا عشاتنا تاع هاد النهار. نهار الحد نهار ديال لي دوفوار. المهم حنا كنديرو لي دوفوار دابا عليك شو عندنا montre à la caméra les gestes c'est quoi. Alors, je recommence. vas-y. Alors, on commence par là. Alors, ici, voilà. Ici, il nous manque les lettres. Comme ça, si on ne sait plus c'est quoi. Vas-y. Alors. Vas-y, tu vas lire juste, je te montre. Vas-y. Je lis ici, t'as là. Ça. Alors. A. U. En fait, كيحفظوا l'alphabet ou les gestes. ما عرفت نتاع O. Non, ça c'est faux, c'est pas le O. Mais après, j'ai dit ça et puis j'ai dit le O. Regarde, باش تعرفوا شنو كيتسناني. ça. I. هادي ça. I. I. A. I. Regarde bien. Mais c'est I. Ça c'est I. Viens là, regarde. Ça. Mais la maîtresse, elle a dit, hop, le I c'est. La maîtresse, non, la maîtresse a dit, tu as Et la maîtresse, non, ça c'est quoi? Je te. Là, écoute-moi un. Ça c'est quoi? U. Regarde comment ça s'écrit ici. Ah ouais. Tu vois? Parce que elle, la maîtresse, elle a dit le I. La maîtresse, elle a dit, la maîtresse. La maîtresse, elle a écrit avec le I. Quand tu es à la maison, tu me dis pas la maîtresse, elle a dit. Tu écoutes ce que maman a dit. Ça fait? Ça fait? ايه هذه غداتنا نتاع نهار الحد اللي اسي سامبل. المهم ان برجر ديال الدار. المهم انني جو بومبلوموس ماكوكا ما هاواي حبست لي بواسون غازوز هذه ان موا صافي. ان برجر هذا كنديرو بالخوت بالزيتون اللي كنصوب. دابا نديرو لكم ان شاء الله في شي فيديو واحده اخرى كفيته فروماج ما عرفتش. المهم برجر في ميزون بارميزون داكشي كامل اي بي فوالا.
المهم مع الحد انا تو سامبلومون سي الدار واخا تقتلوني نشد الماء واخا تقتلوني ما كنبغيش نخرج من الدار نهار الحد فريمون كنبغي نرتاح فيه لان سورتو هو النهار اللي غادي ندير فيه التصبين صافي التصبين لي دوفوار كاملين وجمع الكوزينه المهم التخربيق هذا اي بي فوالا دونك هنا فين غادي لا مازال بغيت نوريكم واحد جوج حاجات حطاهم حدايا سي كو جو سي با واش كاينين اللي في حالي مي انا فريمون داتي ناشفه بزاف وملي كيبدا كيبرد الحال دونك جو بو انه ديك النشوفيه تنقص في الصيف وني ملي كيبرد الحال بزاف كنولي كنخدم لي بوم ولي بور بور لو كور وداكشي المهم راه اللي متبعيني شحال عارف القصه دونك بغيت نوريكم هذا لو بوم تاع بايو ريحته زوينه وعرفتي عنده واحد لا تيكستور الي نتوما شفتوا ديجا مخدمه واحد لا تيكستور الي سبيسيال كتبين عليه ان سوان فوندون ولكن هو اني با فريمون فوندون المهم واحد لا تيكستور الي جو سي با المهم اون تيكستور بيزار ماشي لا تيكستور نتاع لي بور مي الي الترا ميغا جيجا نوريسون زعما فريمون كيغدي البشره مزيان وانا كنخدمو من بعد كل حمام كنجيب داري برودوي ديالي دابا لانه في هاد الوقيته هادي جو سي با مي انا ملي كنت صغيره كانت ماما دائما نهار الحد بالليل هكا زعما قبل ما نمشيو الناس وكان دايما ديك الحمام تاع نهار الحد دونك انا وبناتي سلا ميم شو كنبقى شاده ديك واخا كنبقى شاده ديك لابيتود نتاع الحمام تاع نهار الحد صافي دونك غنخدم هذا وكاينه دونك هاد لا مارك هادي عقلتي وكانت عندي لا كريم دو نوي ديالهم دابا بغيت نوريكم لا كريم دو جو كريم بديتها الصراحه وهاد لا مارك هادي بايو كتكون في عند لي فونت بريفي دونك ملي كتلقاوها لي فونت بريفي فونت اكسكلوزيف و شوروم بريفي تو كيجيبوا بزاف هاد لا مارك هادي وفوالا المهم ديال لا تيكستور اللي دايره الي ان بو اورانجي الي تو فريمون لا كريم دو نوي خدمتها شحال من مره ولا كريم دو جو حتى هي سي سيغ غادي تكون زوينه كنتسنى شوف كاين كيسعروا كنتسنى نسالي لا كريم ديال كلاغاس عاد باش نبداها وصافي دونك جيسبيغ ان هذا الفلوغ هذا يكون عجبكم هو شويه طويل واخا صراحه حاولت نزول بزاف ديال الحاجات بحال انني ندير الميناج وداكشي لانه بون الميناج كنديرو عادي بحال عباد الله فهمتي ما كاينش زعما شي حاجه فريمون اللي غادي نوريها لكم ما كايناش شي حاجه فريمون اللي غادي نوريها لكم فوالا المهم سا سي مون ويكاند هذا كيف داز وكل ويكاند وكيفاش كيدوز مي بون كاينين دي تروك بحال نهار الحد بحال نهار الحد دائما هو فحالو فحال النهاير كاملين وهذا ما كان دونك نغسل بنيتاتي نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ما عرفتش فوقاش ما قريب هاد الايام هادي راني خدامه على يوتيوب مزيان دونك خليكم متابعيني سلامه